بغيتي تتعلم تحسب لي كالوري وتعرف شحال خاصك ديال البروتين كربوهيدرات والدهنيات وما لقيتيش هاد المعلومه. اليوم في هاد الفيديو غتعرف كاع هاد المعلومات. في هاد الفيديو كاينين معلومات مهمين وبروفيسيونيل، وبغيتك ترد معايا البال مزيان العمليه الحسابيه اللي غادي ندير دابا. هادشي كامل في 1.4 كيلو زيد الا ضربتها في 6 شهور ديال 100 كالوري زايده على داكشي اللي خاصني غتعطيني 6 كيلو. 3.5 غرام على كل كيلو من الوزن ديالهم. هاد المره هادي الا جيتي عصوني راه صوبنا لانترفون. بحال هذا الشيء هذا غيصيفطني للحبس. اللي بغيت نقول لك هو ان هادشي مجربينه الناس منذ سنوات وداروا عليه دراسات من سنوات. غير في المغرب كاين التعتيم على المعلومه لان كاين الناس كيدخلوا من وراء الفلوس. هادشي علاش انا اليوم جيت باش نعطيك هاد المعلومه وبغيتك تتاكد بانها كتخدم وخدامه. السلام عليكم ومرحبا بكم عند شينوي. والشينوي هبط اصاحبي. واليوم بغيت نقدم لكم واحد الكائن حي صديق الطفوله سميتو الطابا. كان ديما كيجي عندي معجن وكيبقى يعيط وما كيصونيش. اليوم في هذا الفيديو بغيت نقول لك خويا الطابا هاد المره هادي الا جيتي عصوني راه صوبنا لانترفون. ومن هنا بغيت نسلم على كاع ولاد دربنا، طابا، قريقي، باس، قرديوس، قريعه، فلورطي، نيري بحال هذا الشيء هذا غيصيفطني للحبس. بغيتي تتعلم تحسب لي كالوري وتعرف شحال خاصك ديال البروتين كربوهيدرات والدهنيات وما لقيتيش هاد المعلومه. اليوم في هاد الفيديو غتعرف كاع هاد المعلومات. وجد الكالكولاتريس ديالك واجي معايا. في هاد الفيديو كاينين معلومات مهمين وبروفيسيونيل، وبغيتك ترد معايا البال مزيان العمليه الحسابيه اللي غادي ندير دابا. الا بغيتي تحسب لي الكالوري ديالك خاصك تضرب الوزن ديالك في 10 زائد 6.25 مضروبه في الطول ديالك زائد العمر ديالك مضروب في 5 زائد 5. وإلا كنتي كتريني 6 المرات في السيمانه اللي هي 6 سوايع خاصك تضرب هادشي كامل في 1.4. مثلا انا في الوزن ديالي 85 كيلوغرام وفي الطول ديالي 179 والعمر ديالي 29 عام. ولا درت هاد العمليه الحسابيه اللي وريتكم دابا خاصها تخرج ليا تقريبا 3000 كالوري. 3000 كالوري اللي خصني ناكل في النهار باش نبقى في الوزن ديالي، واللي خصها تكون كتكون من بروتين كربوهيدرات ودهنيات طبيعيه. وغتبقى عندي 20% ديال الخطا. 20% ديال الخطا نقدر ناكل فيها داكشي اللي بغيت. مثلا نقدر ناكل كيكه، نقدر ناكل شي حاجه حلوه شويه ماشي مشكل. 20% ماشي مشكل، وكنظن بان 20% غادي تكون كافيه اي واحد الا بغى يخرج شويه على الطريق. دابا الا بغيت نزيد في الوزن ديالي خصني نزيد على الاقل 100 كالوري في النهار. 100 كالوري في النهار في السيمانه غتعطيني 4 كيلو زيد في الوزن ديالي. 4 كيلو زيد في الوزن ديالي على مده شهر غتعطيني كيلو زيد. كيلو زيد الا ضربتها في 6 شهور ديال 100 كالوري زايده على داكشي اللي خاصني غتعطيني 6 كيلو. 6 كيلو نتائج مرضيه لانها غتكون اكثريه غتكون موسكل وماشي شحمه. الا عرفت نمشي بالماكله ديالي مقاده. والا بغيت نهبط الوزن ديالي خصني نهبط على الاقل 100 كالوري. 100 كالوري حتى هي غتعطيك 4 كيلو ناقص في كل سيمانه، وعلى مده 6 شهور غتعطيك 6 كيلو. هذه الا بغيتي تنشف، الا بغيت تخلي غير لا ماس ميسكولار اللي كسبتي في البيريود ديال الماس ديالك. وبهذه الطريقه غادي تقدر تحكم في الوزن ديالك. كل ما زدتي في لي كالوري كل ما الوزن ديالك غادي يتزاد، وكل ما نقصتي في لي كالوري كل ما الوزن ديالك غادي ينقص. المهم في هادشي هذا كامل هو ان لي كالوري اللي غادي تزيد خصهم يبقاو ثابتين على الاقل لمده شهر حتى تشوف النتائج. تعرف راسك واش كتزيد
في الميسكل ولا كتزيد في الشحمه. ومنين تنقص تعرف راسك واش كتنقص من الميسكل والشحمه ولا كتنقص غير من الشحمه. في حاله ديال لاسيش اكثريه ديال الاوقات كنبداو ب 100 كالوري هي الاولى في النهار باش نقدروا نعرفوا الجسم ديالنا كيفاش غادي يرياجي. وحتى في الحاله ديال لاماس الا كنتي باغي تزيد غير الكتله العضليه من الاحسن كنفضل بانك تزيد غير 100 كالوري. دابا كيفاش غادي نقدر نحسب الكميه ديال البروتين والكربوهيدرات والدهنيات اللي خاصني في النهار ديالي؟ بالنسبه للمبتدئين والمتوسطين في الكربوهيدرات خاصهم 3.5 غرام على كل كيلو من الوزن ديالهم. في البروتين 0.8 حتى ل 1.5 غرام على كل كيلو من الوزن ديالهم. والدهنيات 0.8 حتى ل 1 غرام على كل كيلو في الوزن ديالهم. الا خديت مثال ديال 85 كيلوغرام في الكربوهيدرات 3.5 غرام في 85 غتعطيني 297.5 ديال الكربوهيدرات في النهار. البروتين 1.5 الا ضربتها في 85 غتعطيني 127 غرام ديال البروتين في النهار اللي نقدر نجيبها في 4 ديال الوجبات. مثلا طون اللي كنشريو ديال الحك، هذاك الطون ديال الحك فيه 30 غرام، الا كليت 4 في 30 غتعطيني 120 غرام. 120 غرام كافياني في النهار ديالي. والدهنيات الا ضربت 1 غرام في 85 كيلوغرام غتعطيني 85 غرام ديال الدهنيات في النهار ديالي. فلاسيش بالنسبه للناس المتوسطين والمبتدئين في الكربوهيدرات 2.5 غرام على كل كيلو من الوزن ديالك. الدهنيات ما بين 0.5 حتى 0.8 غرام على كل كيلو من الوزن ديالك. اما بالنسبه للبروتين هنا فين غادي ندير العكس، غادي نطلع حتى ل 2 غرام على كل كيلو من الوزن ديالك. علاش؟ باش نحافظ على الكتله العضليه ديالي ونهبط غير الشحمه. 3.5 نضربو في الوزن ديالي 100 غرام ديال الرز زائد 2 مطيشات و3 البطاطات ونص كيلو ديال الكفته. شحال تقدر ندير دي كالوري؟ واو حبس، ماشي هكاك. ما غاديش تشد كالكولاتريس وتبقى تحسب في كل وجبه كليتي شحال فيها ديال الكربوهيدرات الدهنيات والبروتين. لا ماشي هكاك. هادشي هذا كان كيدار في عهد ارلون شوارزينيغر. اليوم كاينه واحد لابليكاسيون سميتها ماي فيتنس بال. هاد لابليكاسيون في كل وجبه صوبتي غادي تحطها في ماي فيتنس بال، غادي تكتبها وغادي يعطيك شحال فيها ديال البروتين كربوهيدرات والدهنيات وشحال فيها ديال لي كالوري. وفي الاخر ديال النهار ديالك من تسالي كاع الوجبات ديالك كتعرف راسك شحال كليتي ديال البروتين كربوهيدرات والدهنيات وشحال وصلتي ديال لي كالوري. وفي حاله الا كان مازال خاصك لي كالوري هنا غتكون عندك لوطوريزاسيون انك تاكل بانكيك اولا تاكل كيكه مصوبه بالشوفان اولا كيكه مصوبه بطريقه مزيانه. هنا غادي توصل لي كالوري اللي خاصينك وغادي تكمل النهار ديالك. ودابا تقدر توقف وتقول لي هادشي اللي قلتي صعيب باش نبقى متبع الحساب، ويقدر ما يصدقش ليا كاع الا تبعته. اللي بغيت نقول لك هو ان هادشي مجربينه الناس منذ سنوات وداروا عليه دراسات من سنوات. غير في المغرب كاين التعتيم على المعلومه، لان كاين الناس كيدخلوا من وراء الفلوس في الكوتشينغ ديالهم كيستعملوه وتيخليو المعلومه ليهم باش يقدروا يبقاو يدخلوا لنا الفلوس. شنو غيستافد الا انت عرفتي ولا اخر عرف ولا اخر عرف ولا اخر عرف هاد الطريقه الحسابيه؟ هادشي علاش انا اليوم جيت باش نعطيك هاد المعلومه وبغيت تتاكد بانها كتخدم وخدامه. واللي بغيت نقول لك هو ان اي هدف بغيتي توصل ليه في الحياه غتلقى فيه صعوبات. الطريق ديالو غادا تكون طويله وغادي تلقى ناس اللي جربوا وما كملوش وغادي يقولوا لك ما غاداش تستقلم، وغادي تلقى ناس عمرهم ما جربوا وغادي يقولوا لك ما غاداش تستقلم، وغتلقى اللي غيضحك عليك لانه عمرو ما جرب شنو هي توصل للوبجيكتيف ديالك وتخدم عليه. وهنا فين خاصها تكون عندك عقليه قويه وتيق في راسك باش تقدر تواجه هاد الصعوبات كاملين. تكون كتشوف لوبجيكتيف ديالك وعارف راسك فين باغي توصل. الطياره اللي البيلوت ديالها ما عارفش راسو فين غادي يتوضا
وما غادي يوصل حتى شي بلاصه. والباطو اللي القبطان ديالو ما عارفش راسو فين غادي ما غادي يوصل حتى شي بلاصه. هادشي علاش بغيتك تكون عارف الطريق اللي غادي تدوز منها وعارف بانك غادي تلقى صعوبات، وما بغيتيش تخاف من الفشل، لانه كاع الناس اللي وصلوا لي زوبجيكتيف ديالهم واللي كانوا ناجحين في حياتهم كلهم واجهوا الفشل. وغنعطيك مثال، ارنولد شوارزنيغر اللي كان عايش في المانيا وهاجر للولايات المتحده، وتماك قالوا ليه ما تقدرش من البودي بيلدينغ تولي تمثل الافلام، عمر شي واحد ما دار، وبلا اللغه الانجليزيه ديالو ما تصلحش تكون في الافلام، وقدر يولي اكبر ممثل في هوليوود في العهد ديالو. مايك جوردن قالوا ليه انت هو احسن باسكيتور داز في التاريخ، قال لهم نتوما شفتوا غير النجاح ديالي ولكن ما شفتونيش شحال من مره زقلت الكره وما جبتهاش في الشبكه، زقلت الاف وملايين المرات باش نقدر نولي احسن باسكيتور في العهد ديالي. هادشي علاش بغيتك ما تخافش من الفشل، فشل لان ضروري غادي تفشل في الطريق ديالك مره وجوج وثلاثه، وشكون اللي غادي يربح؟ اللي غادي يطيح وينوض ويكمل الطريق ديالو ويصحح الاخطاء ديالو. وكاع الناس اللي نجحوا في حياتهم فشلوا الاف المرات قبل ما يوليو ناس ناجحين، ولقاو ناس عايروهم وما تاقوش فيهم وبغاو يحبطوهم، ولكن كملوا في الطريق ديالهم وخدموا حتى وصلوا للوبجيكتيف ديالهم. واللي بغيت نوصل لك من هذا الفيديو هو انه ما كايناش شي حاجه غتوصل لها واحد النهار بلا ما تخدم. خاصك تخدم تخدم تخدم، بغيتك تكون بحال شي روبو تفيق كل نهار ودير داكشي اللي خصك دير باش توصل للوبجيكتيف ديالك. يو لا فامي، الفيديو سالا، وإلا استفدتي بغيتك دير ابوني وتسناني في الفيديوهات الجايين، مازال كاينين معلومات بزاف غادي تستافد منهم. وما تنساش تبوس البوس بلو.